أولادي أحفادي. اليوم قصتنا اسمها شيخ يأكل القطط. حسن عامل يشتغل في بغداد، شغلته هي طباخ. أول ما بدأ كصبي يعني اشتغل بالمعسكرات الإنجليز بالحرب العالمية الثانية، واشتغل بالأوتيلات، فيعرف يطبخ يعني الأكل العراقي والأكل الأجنبي. وآخر شيء اشتغل بأوتيل بشارع الرشيد، فندق سميراميس، كطباخ، باعتباره يعرف لأن فندق سميراميس يجون الأجانب إنجليز عندنا وأمريكان سابقا ينزلون بمكانك ببغداد، يعني فنادق، هذا أرقى فندق وهذا فندق سميراميس. تحسنت أموره، هو يحب جيرانهم سنية، فراح خطب سنية. أهل سنية رادوا من عنده طلبات ما يقدر هو يوفيها، مثلا يردون نيشان ذهب، عدة قطع ذهبية، يردون غرفة محترمة. قال لهم تمام، أنا يعني هسه يعني تقريبا ترقيت وصرت طباخ بأوتيل محترم، بس ما عندي هاي الطلبيات. هو مصر إلا يتزوج سنية. ورا سنة اجاهم خطبها، قالوا له احنا إذا تلبينا هاي الطلبات، كم قطعة ذهبية وغرفة نوم محترمة، نعطيك سنية. فجوم جاء علي صديقه حمزة، قال له حسن شو أنت حزين يعني مع العلم، هسه أمورك تحسنت وتشتغل بهذا الأوتيل. قال له أني حتى اللي أشتغل بهذا الأوتيل، بس هذول تعرف أنا أحب سنية، وخطبت سنية ما يقبلون أهلها يعطوها، وأنا حزين يعني. قال له شوف، أنا راح أدليك على مكان تروح تشتغل يعطوك أكثر من هذا الراتب اللي يعطوك إياه بالفندق، فندق سميراميس. قال له وين؟ قال له شيخ عشيرة خارج بغداد، راح تروح خارج بغداد، عنده يعني أراضي ويزرع خضر، وعنده يعني فلاحين خاصين به، ومثل قرية يعني. يعطيك راتب خوش، راتب محترم، وتقدم الخطبة سنية. بس أنا أقول لك قبل ما تروح أنت، أريد أقول لك على هذا الشيخ. هذا الشيخ جدا قاسي وعنيف مع العمال أو الفلاحين أو الطباء اللي يخونوه، خيانة، سرقة أو غير أشياء. وكذلك على الناس اللي ما يسمعون كلامه، يعني يعرف أنه مثلا عدم وفاء من عامل، من سايق، من طباخ، يكون جدا قاسي. حتى هو عنده 2 جلاوزة، دول الجلاوزة مرة يقولون فلاح باق من عنده صندوق طماطة، يقولون ذول الجلاوزة ظلوا يضربوه للفلاح بالعصا إلى أن أغمى عليه. وحادثة لخ يروها عن هذا الشيخ. هذا الشيخ هو عنده 4 نسوان، تزوج امرأة واحدة فتاة عمرها 18 سنة. تدري هو الشيخ عمره 50 سنة والفتاة عمرها 18 سنة. دللها كل هواية، دللها ايش ما تريد على مرامها. هي يعني كلش أصابها الغرور وطغت، حتى تقولها لأمها، تقولها ماما هذا الشيخ ايش قد الناس تخاف منه وعليه السمعة أنه هو قاسي، بس وياه يا ماما مثل العجينة بيدي. فاليوم قاعدة هي والشيخ، قالت له عطشانة الدنيا حارة، قوم جيب لي مي. قالت له للشيخ، هذا قالها زين هسه جيب ليش مي. راح الحذاء مالته، خلى بالحذاء مالته مي، وقالها تفضلي هذا المي. هاي تعجبت، قالت له شنو يعني؟ هي لأن مغرورة بنفسها ولهالدرجة يجيب لها مي بالحذاء. قالت له، قالها شربي يلا هسه شربي، مو تقولين انت انا عطشانه، شربي. هاي دا تخلي يعني هذا المي على حركه، تلعب نفسها
تريد يعني تتقيأ. قال لها اشربي اشربي. بعدين راواها فت شراسة، قال لها هسه اشربيه، هذا المي كله هسه اشربيه. قولي شربت. بعدين قال لها تركي الغرفة. ساعتها طلقها. فاني حمزة دا يحكي للحسن، دا يقول له دا اقول لك هذا الشيخ مو بس راتب، بس هسه تشوف يوميا سيارات ضيوف يجوا، وذول الضيوف يعطون عادة كرامية، يعطون كرامية للخدم مثل السايق يعطون. فأنت أعتقد أمورك راح تتحسن وتقدر تتزوج سنية. حسن قال له والله أنا أريد أتزوج سنية، وراح أسوي يعني ويا الشيخ أطيعه تماما وأخلص له. فاليوم الشيخ دز عليه قال له حسن أنا راضي عليك على طبخك، بس صح فلان جيب الأرنب. فجاب أرنب، شيء أرنب كبير. قال له شوف أريد تطبخه على ملوخية، أنت تعرف تطبخ ملوخية؟ قال له شيخنا شلون ما أعرف أطبخ ملوخية، أنا سنين اشتغلت ويا أساتذة مصريين. قال له زين أريدك الساعة 2 أريد الأكل حاضر. هذا شايل الأرنب حسن راح للمطبخ. ليش مو الأرنب انهزم؟ هذا حسن يدور، يريد تدري وين يدور؟ حقول مزروعة وبستان ونخل، وين يدور الأرنب؟ هذا قال فكر، قال أنا شلون ورطت جيت ويا هذا الشيخ، هذا ايش راح يسوي بي؟ مثل ما حكى له حمزة، قال له يعني هالشكل عنده جلاوزة ويستعملون عودة. فالأثناء طب هر، هذا الهر دائما يجي للمطبخ، هذا حسن يعطي لحم يعطي شيء. فطب خلى قدامه حسن لحمة، وهو الهر طبعا دا ياكل، ذب عليه قطعة قماش ولزمها للهر. أخذها بسرعة للمطبخ، بدأ يعني صلخها وقطعها وطبخها. اعتنى كلش بالطبخ، يعني تعرف طباخ، خلى معطرات وخلى بهارات وخلى حامض وخلى. ساعة 2 اجى الخادم الخاص مالت الشيخ، قال له حسن الشيخ يريد الغداء. هذا قال له حاضر، حضر له صينية وداها. هذا قعد بالمطبخ شنو يرجف، قال هسه يدز علي الشيخ وهسه انفضح. مضت ساعة، لا والله ما حد دز عليه، مضت لكن شنو هو يختض. بعدين نص ساعة ورا حوالي ورا الغداء، يعني ورا حوالي الساعة 3 جاء عليه الخادم، قال له الشيخ يقول وين الشاي؟ قال له ايه حاضر، دز له صينية القوري والشاي. هم بقى يعني يرجف، قال صامم لي هذا الشيخ. ورا فترة اجى الخادم قال له الشيخ يريدك. راح قال له حسن أنا كنتش ممنون منك، هاي شلون ملوخية؟ صدقني يعني حتى المصريين ما يطبخون هيجي، لذيذة جدا. أشكرك وأنا راضي عليك حسن. اقعد استريح، اقعد، ايش بيك؟ لا تخافوا مني، أنا الناس اللي يخلصوا لي أخلص لهم وأحبهم. اقعد أسولف لك. أنت يمكن تقول هذا الشيخ منين يعرف الملوخية؟ هي الملوخية أكلة مصرية. أنا أحكي لك، قبل 20 سنة أبويا دزني لمصر حتى أدرس. نزلت عند وحدة أرملة، الأرملة شابة عندها 2 بنات. الأرملة كان طبخها جدا ممتاز، يعني الأكلات المصرية وخاصة الملوخية. فأني الحقيقة يوم ورا يوم قمت أحب الأرملة. شنو أكو مثل يقولون الطريق إلى قلب الرجل معدته، هاي صارت وياي. أنا قمت أحب الأرملة، وتطورت القضية إلى أن أريد أتزوجها. كتبت لأبويا مكتوب، قلت له بابا أنا هاي أرملة وعدها شابة وعدها 2 بنات، أنا أريد أتزوجها وأجيبهم لبغداد.
أبويا يقول دز لي مكتوب عنيف، قال لي الآن أول طيارة تركب وتجي لبغداد. أنت تريد تتزوج أرملة مصرية وعندها ليش؟ بنات عمك وينهم؟ ايش بيهم بنات عمك؟ ما تبقى ولا دقيقة بمصر، هسه تغادر مصر. يقول أنا أبويا أخاف منه كلش، يعني أنا هم رجعت لبغداد، لكن شنو أنا يعني لا أزال أتذكر المرأة هاي الأرملة وأحب طبخها الحقيقة. بس أنت حسن الحقيقة خليتني أنسى طبخ الأرملة. أشكرك جدا، أنا ممنونة منك. وهكذا أولادي أحفادي، هذا الشيخ القاسي العنيف صاحب الجبروت قدر حسن الإنسان البسيط أن يخدعه ويوكله لحم بزازين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة أني قصتي ينضرب بيها المثل، انتو ما تدرون عيلتي أني مغرم بالسجل. واعلموا يا جلاس أني شاعر إحساس، أنظم أسجالي وشعوري من مشاعر الناس، وما أريد أنظم لغاوي والله يا ولد الحلال، ولا أميل ولا ناوي أسلك دروب الضلال. يا جماعة أني هاوي واريد أخدم هالوطن، وبالزجل أقدر أراويكم شحور الناس أظن. يا حسن يا حسن يا بعد عيني حسن، روحنا نشبع وسن، ليش تتعب يا خايب نفسك المن على من، ليش تدور الطلايب وانت من اهل الفطن، انت تدري يا حسن بالصيف ضيعنا اللبن، انت تدري يا حسن بالصيف ضيعنا اللبن. يا جماعة الله يدري أني ما مقصر أبد، كل قصوري أن شعري من شعور ابن البلد. ثم هذه الأسجال ما تهم الرجال، لا تأخر لا تقدم لا تغير الحال، لكن اللي جوا ابطأ عن زبغج يستطير، والحرام يخلها صمتة يخاف من حس الصفير. عاد شوفوا شلون ورطة اني متورط، اذا لازم اسلك فرد خطة ما تثيره للفتن. يا حسن يا حسن يا بعد عيني حسن، روحنا مش وسن، ليش تتعب يا خايب نفسك المن على من، ليش تدور الطلايب وانت من اهل الفطن، انت تدري يا حسن بالصيف ضيعنا اللبن، انت تدري يا حسن بالصيف ضيعنا اللبن. يا جماعة اللي يدري يدري والما يدري شف عدس، يا عرب يا ليت شعري شحكي موريجي بس. اني قلبي مشلوع لازم بكل اسبوع
باليتني هالإذاعة كون أحضر موضوع تقول لي احكي بكل صراحة، والصراحة لها حدود. هذه والله سماحة من الإذاعة وهذا جود. يا عرب ترى الفصاحة والحكي الموزون فن، وبعضا اللي يحكي بصراحة يؤدي خدمة للوطن. يا حسن يا حسن يا بعد عيني حسن، روحنا مش مع وسن، ليش ده التعب يا خايب نفسك المن على من، ليش ده الدور الطلايب وانت من اهل الفطن. انت تدري يا حسن بالصيف ضيعنا اللبن، انت تدري يا حسن بالصيف ضيعنا اللبن. يا جماعة انتو قدروا شفتوا خوزاد المعاش، بعد فتشم يوم وصبروا كلنا ينطونا حواش. بوجود الاعمار الدي يدفع ايجار، هالسنة لو سنة الاخرى راح يملك لدار. حوش ابو قبتين حد لو كتل نفسه بألف، حوش ابو فد قبة وحدة قيمته جوا الألف. ابشروا فرجة الشدة انحلت ازمة السكن، واللي ما يصدقش حد شوية خل يحسن الظن. يا حسن يا حسن يا بعد عيني حسن، روحنا مش مع وسن، ليش ده التعب يا خايب نفسك المن على من، ليش ده الدور الطلايب وانت من اهل الفطن. انت تدري يا حسن بالصيف ضيعنا اللبن، انت تدري يا حسن بالصيف ضيعنا اللبن. يا جماعة الحكي يبطي بلادنا عمره ترى، الله من ينطي غطي راح نبني أوبرا. نبني فندق هيلتون ماكو منا بالكون، على عناد العاندونة كلفته كم مليون. والطرق من حمد الله شابكت كل البلاد، كلها منتظمة وعدلة وانبنت كلها الاستاد. يا عرب دنطوها مهلة انا راهنكم رهن، العراق يصير فلة بعد مدة من الزمن. يا حسن يا حسن يا بعد عيني حسن، روحنا مش مع وسن، ليش ده التعب يا خايب نفسك المن على من، ليش ده الدور الطلايب وانت من اهل الفطن. انت تدري يا حسن بالصيف ضيعنا اللبن، انت تدري يا حسن